Salam alaikum, bonjour à tout le monde. Dans cette vidéo, je vous propose de nouvelles astuces pour calculer sans l'aide de la calculatrice. Dans cette vidéo غادي نهضر بالعربية باش كلشي يستافد لأن الجميع معني بهذا الأمر ديال أنه يعني يدير الحساب بدون استعمال آلة الحاسبة. دونك ما كتعرفش تحسب بدون استعمال آلة حاسبة راه ما غتجي في الكونكور. دونك هذا هو المشكل اللي كاين. إذا غادي نبدا بدي جينيراليتي يعني عموميات. اول حاجه دونك بالنسبه يعني كاين بعض المعطيات اللي خصكم تكونوا ضابطينهم بحال القيم ديال بعض الاعداد. دونك بالنسبه لشي دوال معينه دي فونكسيون دونك هادو ولكن نورمالمون هادو راه غادي كيتعطاوكم دابا فهادشي اللي جديد راه كيتعطاو. دونك ال N de 2 ال N de 3 log de 2 log décimal log de 3 هادو كيتعطاو. بالنسبه اللي ما غاديش يتعطاك هو لو ان دومي ان تيير ان كار ان سانكيام. هادو حاولوا تعقلوا عليهم لانه بارفوا غادي نخدموا ب 0.5 ولا خصنا نحولوها لان دومي باش يسهل علينا الحساب. لا ميم شوز ايسي هنايا بالنسبه ل 0.33 مثلا نقدروا بعض المرات خصنا نردوها على شكل 1 على 3 عوض اننا نخدموا ب 0.33 وهكذا. دونك لو ان كار هي 0.25 لو ان سانكيام سي 0.2. بالنسبة لي غولاسيون اونتر لي بويسونس دونك العلاقات ما بين الأس دونك 10 أس ان على 10 أس ام هي 10 أس ان ناقص ام 10 أس ان 10 أس ام 10 ان بلس ام 10 أس ان أس ام دونك هي 10 ان فوا ام. كذلك عندكم ليكسبونونسيال ديال ln دو اكس هذا بالنسبة للنيكليير ولا ار سي دونك égal à x ou là log d'exponentielle de x égale aussi à x. Donc عندكم هنايا هذا nucléaire ou là circuit RC. Donc معنيين به. La même chose بالنسبة log décimal de 10 à la puissance x égale à x. Donc هذا بالنسبة ل pH par exemple. Donc voilà. Donc هذا بالنسبة لهاد لي لون. تاني حاجة الكتابة العلمية. هادي مهمة بزاف الناس لينسا اللي بغا يدوز لينسا ولا ديال الشيمي تقونيطرا ليكول نورمال سوبيريور دو شيمي انسا او لو ان اس سي كا حتى بيان سور حتى هنا علاش غادي نهضر بالضبط على هادي على واحد المعطى اخر. دونك بالنسبه للكتابه العلميه شنو هي الكتابه العلميه؟ ستادير عندنا واحد لو شيفر خصنا نكتبوه سو فورم ديال a 10 à la puissance n. هنايا لو a اللي كومبري اونتر دونك محصور ما بين واحد ستريكتومون انفيريور à 10 يعني ما كيساويش 10. دونك الكتابه العلميه شنو قلنا؟ دونك غادي نكتبها هنايا سي الا كانت a صغر ستريكتومون à 5 يعني صغر قطعا من 5. هنايا a ديما كنعوضو كنماجوريو يعني هنايا كنمينوريو يعني تيبقى تنعطيه واحد. بحال مثلا 4 10 à la puissance 5 هادي راه on peut l'approximer par 10 à la puissance 5 دونك هادي كنقولو الرتبة ديالها si a est supérieur ou égal à 5 donc supérieur ou égal à 5 ففي هاد الحالة لو a تنعطيو 10 كنماجوريوها. بحال مثلا عندنا 6 مثلا 10 à la puissance 5 راه لوغدغ ديالها دونك هي 10 à la puissance 6. 6 كنعوضوها ب 10 10 في 10 أس 5 هي 10 أس 6. علاش قلنا هاد الهضرة؟ لحقاش في لينسا بالنسبة للكونكور ديال لينسا كتلقاو دي كيسيون بغاو دي ريزولتا بروش دو. دونك ريزولتا proche de ولا plus proche de. في هاد الحالة هنا كنديرو لا ماجوراسيون. مثلا عندكم 9630
هادي اول حاجه غنديرها غادي نكتبها سو هاد لا فورم هادي واحد العدد محصور ما بين 1 و 10 في 10 على بيسونس. دونك اول حاجه هنا عندنا هادي 9 فاصله دونك ايكال بعد هادي يعني اكزاكت 9.630 فوا 10 على بيسونس 3. فوالا هادي الا بغيت نماجوريها هادي راه هي دونك هادي كنعطيها 10 بتولي هي 10 فوا 10 على بيسونس 3 دونك هي ايكال 10 على بيسونس 4. ستادير انا فاش غادي نبغي نخدم في الكالكول عوض نخدم بهاد 9630 غادي نخدم ب 10 على بيسونس 4 سي بلي فاسيل. وبالتالي كنقلب ديك الساعه على لا فالور لا بلي بروش من داك لو ريزولتا اللي غادي نلقاه. ديك الساعه راه كتكون معطياكم في لي 4 شوا. اوتر شوز انايا ديما ملي كتلقاو كنت قلتها في الفيديو الاولاني اللي كنت درت على كالكول سون كالكولاتريس، ملي كتلقاو مع عدد بحال هكا بغيت نحسب انا هذا، فمن الافضل انني نحاول نكتبو سو فورم ديال واحد العدد كبر من هاد 350. مثلا غادي ندير 1000 فوا 1000 يعني فوا 10 موان 3 هاد دونك على 350. وبالتالي هنايا غتولي عندي غنسامبليفي بهادي وتبقى ليا هي 100 على 35 10 موان 3. انا بغيت نحسب مثلا هاد لو 1 سور 350. دونك اش كندير كنحاول نكتب هاد البسط خصو يكون نردو واحد العدد كبر من هاد 350 باش يسهل عليا القسمه بهذا المعنى هذا. وبالتالي مثلا غادي شنو هو اكبر عدد اللي ممكن هنايا هو 1000. دونك 1000 في 10 أس ناقص 3 هي واحد نيت على 350. ومن هنا اول حاجه بعدا كيبان لكم بعدا بدا كيتبسط ليا الحساب. ها هي 350 ها الزيرو مشى عندكم هاد 100 هي 5 في 20 وهاد 35 هي 5 باردون دونك هي 5 في 7. دونك قلنا هادي 5 في 20 وهادشي 10 أس ناقص 3. دونك أول حاجة بعدا هادشي كلشي رديتو هو 20 على 7 10 أس ناقص 3. وكما كتشوفوا هنا 20 على 7 نقدر نحسبها بيديا. دونك راه كاين اللي مكيعرفش يدير هاد القسمة مع كامل احترامي الطلبة اللي كيتبعوا هاد الفيديو، راه كاين اللي مكيعرفش يدير هاد القسمة هادي، خصكم تعلموا ليها. دونك عندنا مثلا 20 على 7 دونك 20 فيها جوج في 7 هي 14. دونك غتبقى لينا 6 عاوتاني 60. يكفي انني ندير غير جوج الارقام ورا الفاصلة. دونك هادي دونك غنديرو عندنا 8 دونك 8 في 7 56 غتبقى دونك هي 56 تبقى لينا 4 وهكذا. دونك يكفي انني برا كندير 2.8 راه كافياني. دونك هادي هي 2.8 تقريبا 10 أس ناقص 3. فوالا دونك هذا مثلا بغيتو تزيدو مثلا شي مثلا 3 ارقام دونك غادي عندنا 40 على 7 دونك فيها 5 هي 5 في 7 35. دونك ما تيهمناش هذا. دونك عندنا حنا راه هي 85 هنايا. دونك تقدروا ديروها بحال هكا. دونك هذا راه الا فيريفيتيوها بالكالكولاتيس غتلقاو هي 2.85 10 أس ناقص 3 وحنا حسبنا هذا. دونك حاولوا دائما هذه هي لاستيس لا بلوز امبورطونط عندكم هنايا هو انه دائما هاد الكسور حاولوا تحولوه على شكل واحد العدد A على B بحيث A أكبر من B باش يسهل عليكم القسمة وديك الساعة كيكونوا دي سامبليفيكاسيون. تاني حاجة وهي إلا كان عندنا شي حساب كبير بزاف بحال مثلا في النيوكليير تيكون عندنا بزاف ديال يعني لي بويسونس. دونك دائما اي عدد خصني نكتبو على شكل عدد فوا 10 على بويسونس لانه ملي كيكون عندي لي بويسونس تيكونوا يعني كيسهل عليا الحساب. وكذلك الا كان عندي 0.5 0.25 نحاول نردها على شكل كسور. مثلا عندي دونك 0.7 مثلا فوا 3600 فوا جو سي با
400 مثلا divisé par 9600 fois 24 etc. donc fois مثلا 12 مثلا بغينا هذا الحساب بغينا نحسبوه. دونك اول حاجه هنايا غادي نكتب هذه هنايا دونك هي 7 10 موان 1 فوا هذه غادي نكتبها 36 فوا 10 على بيسونس 2. لي فيرغول خصني نحيدهم، نحاول ايفيتي كاع الاخطاء. الا عطاونا شي ايد كالكول فيها مثلا شي مثلا 3.6 مثلا ف 3.8 مثلا خصني نحاول نبينها. هذاك ليد كالكول اللي عطاوني خصني نبينها عندي في الحساب. دونك هادشي غنشوفو في لي زيكزامبل اللي غنعطيكم. مثلا هنا فوا 4 10 2 ديفيزي بار دونك هنايا 96 10 على بيسونس 2 فوا هنا مثلا 24 فوا 12. دونك هاد 10 على بيسونس 2 بتمشي عندنا 10 موان 1 مع 10 2 بتبقى 10 دونك بتمشي هاد 10 موان 1 بتبقى لنا هنايا 10. دابا نبداو نشوفو لي ملتيبليكاتور يعني القواسم المشتركه. عندي هنايا 36 هي مثلا 3 في 12 او لا هي جوج واخا 3 في 12. عندنا هنايا 24 حتى هي جوج في 12. عندي 96 نقدروا نفككوها مثلا الا قسمنا على 3 هي 3 في دونك هنايا غتبقى 3 في 32. هنا اول حاجه غنديروها غادي نبسطوا هاد 3 12 مع 12. عندنا 3 في 4 هي 12 دونك بتمشي هادي مع هادي. اش بيبقى لينا؟ بتبقى لينا دونك 7 فوا 10 اش اللي بيبقى لنا الفوق ديفيزي بار دونك 3 فوا هاد 32 نقدر نكتبها هي جوج 16 فوا بقى لنا هنايا لتحت فقط جوج هي اللي بقات ايكال. دونك عندنا هادي هاد 10 يمكن نكتبها هي جوج في 5 جوج في 5 دونك غادي تمشي هاد جوج دونك بتبقى لينا هنايا هي 7 في 5 على 3 في جوج في 16 دونك في 4 في 4 مثلا. علاش درت انا بحال هكا؟ لانه باش نحاول انني يسهل عليا انه غادي ندير قسمه هنا ما خشي منها. دونك غادي نحاول انني نقسم وحده بوحده. مثلا عندي هذه هي 35 غادي نقسمها على 3 وغادي نقسمها على جوج وغادي نقسمها على 4 وغادي نعاود نقسمها على 4. دونك 35 على 3 هادي بتعطينا 1 0 5 دونك فيها 1 ويبقاو جوج هنا 20 فيها 6 بيبقاو لينا جوج وهكذا. دونك نخليها 11.6. عندي 11 هاد 11.6 نقدر نقسمها عاوتاني على جوج تعطينا هي هنايا 5 يبقى 1 دونك 16 فيرغول دونك تقريبا هي 8 دونك 5.8 نعاود نقسمها على 4 دونك هنايا 5 فيها 1 بيبقى لنا 1 18 دونك فيرغول هنايا هي 4 يبقاو جوج 0 دونك 45. دونك هاد 1 دونك قسمنا على دونك بقات لينا الاخر غادي نحسب 1.45 على 4. هاد 1.45 نقدر نكتبها هي 14 كما قلنا دائما نفس لاستيس 14.5 في 10 أس ناقص 1 على 4. هادي غادي نعاود نقسمها هنايا دونك بتعطينا 14.5 مقسومة على 4 دونك عندنا 14 فيها 3 3 في 4 12 ناقص 14 هي جوج 25 دونك غنزيدو فاصلة هنا فيها دونك 25 دونك 6 في 4 هي 24 بيبقى لينا 1
10 فيها جوج، دونك غنكتفيو بثلاث الارقام منفصلة، وبالتالي فالنتيجة ديال هاد الخارج دونك هي 3.62 10 أس ناقص 1 اللي يمكن ليا نكتبها. دونك بيان سور هنا غتكون بلي بروش دو فاصلة 3.62. دونك حتى لهنا نتمنى تكونوا فهمتوا بعدا الطريقة بعدا كيفاش المنهجية اللي خصكم تستعملوا باش تخدموا. دابا غادي نديروا بعض التطبيقات باش نحاولوا نضبطوا هاد المفاهيم هادي. وغناخذوا مثال ديال كلية الطب الصيدلة بوجدة. هنايا مطلوب هو حساب التركيز البي اش ديال واحد المحلول مخفف. Donc une solution aqueuse d'acide chlorhydrique a un pH de égal à 1. Donc on a juste 100 ml d'eau à 50 ml de cette solution. Donc on prend donc اللي كيهمني دابا هو هاد لي تكالكولات، بمعنى انه فاش نكون انا خدام خصني ندير في بالي بانني خصني نطيح على اللوغ ديال 30 او اللوغ ديال 15 او اللوغ ديال 5. سي بون. دونك عندنا المهم ما غاديش ندخل في تفاصيل ديال طريقه الحساب، مي غادي ندخل في طريقه ديال كيفاش يمكن خصني نطيح على وحده فهاد الثلاثه هادو. دونك عندنا التركيز هنايا ديال H3+ هو التركيز ديال المحلول اللي هو 10 أس ناقص بي اش اللي هي 10 أس ناقص 1. بالنسبه لعلاقه التخفيف عندنا سي اي في اي على سي اف في ان، فعندنا سي اي في اي دونك حنا كنقلبوا على السي اف لانه اللوغ البي اش هو اللوغ ديال التركيز ديال H3+ المخفف، وبالتالي خصني نقلب على التركيز الجديد اللي هو السي اف. هنايا كما كتشوفوا في الحساب كيخرج ليا 10 أس ناقص 1 في 50 على 3 في 50. كما قلنا انا لا داعي باش نحولوا اللتر، انه هنا غادي تختزل المليلتر، وبالتالي هنايا هاد 150 غادي نفككوها ل 3 في 50. دونك 50 مع 50 كيمشيو، اش كيخرج لي انا 10 أس ناقص 1 على 3. هاد 10 أس ناقص 1 يعني ما خدامش ليا، دونك غادي 10 أس ناقص 1 ندير هي 1 على 10 بتولي 1 على 10 في 3 هي 1 على 30. وغادي نخليها هكا علاش؟ لانه فاش كندير اللوغ ديال 1 على 30 اولا ناقص اللوغ ديال 1 على 30 هي اللوغ ديال 30. دونك وبالتالي كنطيح على هادي وهادي مباشرة هي الإجابة الصحيحة. مثلا نكون لقينا انا 1 على 15 خصني نخليها، دونك نبين هاديك 1 على 15 ولا 1 على 5 على حسب المعطيات اللي عندنا، ولكن هنا بينا بانه خصنا نطيحو على 1 على 30 اللي هي ناقص اللوغ ديال 1 على 30 هي اللوغ ديال 30 كتعطينا هي 1.48. نشوفو مثال اخر. هنايا كذلك امتحان ديال وجدة. غادي نشوف فقط غير العمليات اللي فيها استعمال الحساب. دونك عندنا جوج ديال المعطيات هنا في الحساب عطاونا، خصنا نحاولوا نطيحوا عليهم. فهمنا؟ دونك المعطى الاولاني او السؤال الاولاني هنايا بغينا دونك pour le volume V égale à 20 ml la solution SA l'avancement final de la réaction de l'eau هو 1,26 10-6. دونك بغينا حنا l'avancement final donc x final xf. دونك xf نورمالمون شنو هو؟ كمية المادة ديال H3O+. دونك عندنا لافونسمون فينال هو كمية المادة ديال H3O+، وكمية المادة ديال H3O+ هي التركيز في A، وعندي هنايا هي 10 بي اش عندنا هنايا هو 3.2. دونك هي 10 أس ناقص 3.2 في 20 في 10 أس ناقص 3. لاحظوا هنايا ما عنديش 10 أس ناقص 3.2 فهمنا، ولكن عندي 10 أس ناقص 6.2. لاحظوا هنايا عندي واحد 10 أس ناقص 3 هي إلا درنا 10 في 10 أس ناقص 3.2 10 أس ناقص 3.2 في 10 أس ناقص 3 راه هي هاد العلاقة هادي غادي نخدمو بهادي هي المجموع ديالهم. وشنو هو المجموع هنا؟ هو ناقص 6.2. بتولي عندي 20 في 10 أس ناقص 6.2 و 6.2 راه عندنا هنايا هاهي 10 أس ناقص 6 هي 6.31 10 أس ناقص 7. ثم
الى هادي هنايا من بعد غادي هادي 20 بتمشي مع تسمى بتولي 10 ناقص 6 وهادي راه ساهله في الحساب. 2 في 6.31 هي 12.62 اللي يمكن لي نكتبها هي 1.26 تقريبا 10 أس ناقص 5. وبالتالي هاد الاقتراح أ فهو خاطئ. لأن كما قلنا خصكم تحاولوا دائما تطيحوا على لي كالكول اللي عطاوكم هنايا. نشوفوا السؤال الأخير هنايا. دونك الحساب ديال طو دافونسمون، دونك نسبة التقدم النهائي. دونك هنايا نسبة التقدم النهائي هي التركيز ديال H3 بلس على سي ا. دونك هنايا لو سي ا دونك ديجا كنا حسبناه، المهم ما تيهمناش، انا بغينا نعرفو كيفاش يمكن نستخدمو الحساب اللي عطاوكم هنايا. عندنا هي 10 أس ناقص هادي بي اش 10 أس ناقص بي اش اللي هي 10 أس ناقص 3.2 على 0.02. هاد 0.02 غادي نحاول نكتبها على شكل أس. هي 10 هي 2 في 10 أس ناقص 2. لاحظوا هنايا راه عطاوكم 0.5 في 10 أس ناقص 1.2. 0.5 هي 1 على 2 ها هي. و إلا طلعنا بالأس دونك غادي نخدمو بهاد الثانية، دونك هي ناقص 3.2 زائد 2 دونك هي ناقص 1.2. هادي راه مباشرة هي النتيجة اللي عطاوكم هنايا، بالتالي هي 3.15 10 أس ناقص 2 دونك وبالتالي هذا فهو جواب صحيح. مثال آخر عطاوكم في ليد كالكول هنايا عطاوكم 10 أس ناقص 0.8 هي هادي. حنا بغينا نحسبو مثلا هادكا هادي، دونك استخدمنا هاد العلاقة هادي كنطيحو في هاد الحساب هذا. دونك هي 10 أس ناقص 14 زائد 9.2 هادي هي ناقص 4.8. دونك اش غادي نديرو هنايا؟ فغادي نفككوها. هادي هي 10 أس ناقص، دونك غادي نديرو العكس ديال هاد العكس ديال هادي. دونك غنخدمو دائما كان غادي نمشيو في هاد المنحى هذا. دونك عندنا هادي غادي نفككوها هي 10 أس ناقص 0.8 في 10 أس ناقص 4. وعندنا ديجا هاد 10 أس ناقص 0.8 هي 0.158 دونك هي هادي، وبالتالي هي 1.58 10 أس ناقص 5. دونك بالنسبة للتمرين دونك غادي نحاولو نحسبو التركيز ديال المحلول المخفف. دونك نضوفر على المحلول التجاري S0 الحمض لاكتيك، حيث النسبة الكتلية هي 85% والحجم والكتلة الحجمية هي 1.2 10 أس 3 غرام باغ لتر. دونك انطلاقا من محلول S0 نحضر محلول S من الحمض اللاكتيك تركيزه C. دونك تنبحثو حنا دابا على C، حجمه V كيساوي 1 لتر. دونك لهاد الغرض نسكب V0. دونك كناخدو هذا هو الحجم البدئي V0 كيساوي 5 مليلتر. الحجم النهائي هو 1 لتر، راه قالوها لنا هنا هي 1 لتر. دونك حنا أول حاجة هنا عندنا C هي C0 V0 علاقة تخفيف على V. دونك خصنا نحسبو بعدا هاد C0. C0 كما شفنا ديال المحلول التجاري هي 10 في النسبة الكتلية في الكثافة على الكتلة المولية. دونك هادي هي 10 النسبة الكتلية 85 يعني كنخليوها هكا كنقسموهاش على 100 في الدي. عندنا هنايا الكتلة الحجمية على الكتلة ديال الحجمية ديال الماء. الكتلة الحجمية ديال الماء بالغرام باغ لتر هي 1000، غتبقى لنا هي 1.2 هنايا على 90. دونك أول حاجة غادي نديروها بعدا غادي نختازلو بعدا بهاد 10 وغادي نحيد هاد الفصيلة هادي، بقى لي هي 85 في 12. هاد 12 هي في 10 أس ناقص 1 على 9. تاني حاجة غادي نحاول نفكك هاد 85 و هاد 12. 85 نورمالمون كتبان لي قابلة للقسمة على 5. دونك 85 على 5 عندنا فيها 1 تبقى 2 بيبقاو 3 عفوا، وهنايا يبقى دونك هي 35 فيها 7 دونك هي 5 في 17 و 12 هي 3 في 4 هادشي في 10 أس ناقص 1 مقسومة على دونك 9 حتى هي يمكن نفككها هي 3 في 3. دونك الا ما عطانيش هاد التفكيك شي حاجة نعاود نرد الأعداد كيف ما كان. لاحظوا هنايا أول حاجة غادي نبسط هاد 3 وبيبقى ليا لاحظوا هنا هاد
17 على 3 ها هي عطاوها لي هنايا. دونك أول حاجة غنديروها عندك 5 في 4 هي 20، 10 أس ناقص 1، 17 على 3 اللي هي 5.7. دونك هادي هي جوج، وتبقى لي 20 في 10 أس ناقص 1 هي 2 في 5.7، دونك هي 11.4 مول باغ لتر. دونك هذا بالنسبة ل سي زيرو. دونك دابا إلا بغينا نحسبو سي، قلنا سي زيرو هي 11.4 في الحجم اللي هو في زيرو 5 مليلتر، دونك 5 خصنا نحولوها للتر، 10 أس ناقص 3 على 1 لتر تساوي. دونك غادي نديرو 5، دونك 11.4 في 5، دونك هادي هي 20، تبقى ليا دونك 5 في هنا هي 7 و 5. دونك هنايا غادي تكون واحد الفاصلة، وبالتالي هنايا هادي هي 57، 10 أس ناقص 3 اللي هي 5.7، 10 أس ناقص 2 مول باغ لتر. وكما كتلاحظوا الجواب الصحيح هو بي. ندوزو لمثال آخر. مثلا هنا بغينا نحسبو نسبة التقدم النهائي، وعطينا هاد المساعدة ديال 10 أس ناقص 1 كتساوي 0.8. دونك هادي هنا غتعطينا هي غادي نفككوها، هي 10 أس ناقص 3 في 10 أس ناقص 0.1 على 10 أس ناقص 2. دونك هادي غتعطينا هي 10 أس ناقص 1، دونك غتبقى 10 أس ناقص 0.1 هي 0.8، وبالتالي هادي هي 0.08. دونك دائما تحاولوا تستعملوا المساعدة في الحساب. مثال آخر، مثلا بنا نحسبوا نسبة التقدم النهائي بهذه العلاقة، وعطينكم هذه المعطيات هذه. دونك أول حاجة أنا غادي نحاول نبين شي يعني وحدة في هذه العلاقات أو المساعدة في الحساب اللي عطاونا. دونك هنايا فيمكن لي نفكك هاد 10 أس ناقص 2.57، لحقاش عاطينا هنايا 0.7 10 أس ناقص 0.57. دونك غادي نكتبها على هاد الشكل هذا، تساوي هي 10 أس ناقص 2 في 10 أس ناقص 0.57 على 5.7 في 10 أس ناقص 2. دونك هادي هي 0.27. دونك بتختزل بعد هاد 10 أس ناقص 2 وتبقى لي 0.27 على 5.7. دونك هادي يمكن لي نكتبها هي 27 10 أس ناقص 2، وهادي هي 57 10 أس ناقص 1. 127 على 57 10 أس ناقص 1. هنا بعدا عارفين حنا بأن 27 هي قبل القسمة على 3، دونك هي 3 في 9 على 57. شوفوا واش قبل القسمة على 3، دونك 57 على 3 دونك فيها 1 تيبقاو هنايا 2. 27 دونك كذلك فيها 9، دونك هي 19، 3 في 19. دونك كتختزل هاد 3 غتبقى لنا 9 على 19. كما كتلاحظوا راه عطاوها لنا هنايا 9 على 19 هي 0.47. بطبيعة الحال ما تنساوش هنايا في 10 أس ناقص 1، 10 أس ناقص 1 في 10 أس ناقص 1. هادشي كيساوي دونك هي 0.047. دونك هذا هو الجواب صحيح. مثال آخر، عندنا هاد المساعدة في الحساب، دونك غادي نحاول نبينوها. دونك عندنا هنايا عندنا هذا موجب،
دونك باش يكون عندي هذا موجب تا هو تبان. دونك غادي نكتب على هذا الشكل هذا 10 أس ناقص 3 زائد 0.1 هي هادي على 0.11. دونك هادي فهي كتساوي هي 10 أس ناقص 3 10 أس 0.1 على 0.11. وعندنا حنا هذا هو المساعدة اللي عطاونا. دونك هادشي هي 11.4 10 أس ناقص 3 بيان سور مول باغ لتر. دونك هذا هو الجواب صح. دونك بالنسبة للناس ديال لينسا غادي نحاولو ناخدو دي زيكزومبل تا هما باش يبان ليهم طريقة عدم استعمال الآلة الحاسبة. ناخدو مثال في الشيمي بالنسبة للكالكول اكزاكت، لأنه عندهم هما دي كالكول بارفوا تيكونو اكزاكت وكاين دي بارفوا تيكون ابروشي. نخدمو في لو كا ديال الكالكول اكزاكت. دونك عندنا هنايا لو دوزاج دو 20 مليلتر دون سوليسيون d'hydroxyde de potassium nécessite 16 ml d'une solution d'acide chlorhydrique, concentration d'elle 10 à la puissance moins 1. Donc Brennan la masse d'hydroxyde de potassium dissoute pour préparer 200 ml de ces solutions. Normalement, on doit chercher la concentration de H en moins, je vois les quatre dosage. À l'équivalence, H en moins, la concentration, donc CaVAE, elle a VB il y a 20 ml. Donc on a نحاولوا نحسبوا هذه ان هي 10 moins 1 VAE قلنا هي 16 نخلوها بمليلتر على 20. دونك هذه كتعطينا هي 10 دونك عند 2 20 هي 2 fois 10 fois 10 وطلع هذيك 10 بتولي 10 moins 2 بتبقى لنا 16 على جوج اللي هي 8. دونك هذه هي 8 مول باغ لتر. Donc, هذه هي la concentration ديال هاد la solution هادي à préparer. Après, on cherche la masse. Donc, normalement, la masse هي la quantité de matière, اللي هي concentration CB. Donc, هذه هي CB normalement. هي la concentration ديال H en moins. normalement هي CB fois le volume qu'on cherche اللي هو 0,25 millilitres fois la masse molaire اللي هي 56. Donc, le CB قلنا هو 8 10 moins 2 fois 0,25. donc غادي نقدروا نكتبوها هي 1 sur 4. donc كنا قلناها عقلوا عليها نقدروا نحتاجوا اما 0,25 ولا 1 sur 4 fois 56. donc هذه بتعطينا هي 2 جوج في 56 هي 112 10 moins 2 bien sûr غرام اللي هي 1.12 غرام. وبالتالي هنايا la bonne réponse c'est A. Un autre exemple, donc la même chose ici, on dissout 112 mg, un calcul exact, 112 mg de pastilles de potasse KOH dans 200 ml d'eau pure. Donc sachant que la masse molaire est KOH égale à 56, là on cherche le pH de cette solution, vaut exactement. Donc normalement le pH, c'est une solution basique. Donc ça, la concentration de cette solution, donc c'est 14 plus log de CB. Le CB ici, de la masse, donc CB, c'est la quantité de matière sur le volume. La quantité de matière, c'est la masse sur la masse molaire, donc fois le volume. La masse est à 112 mg, donc 10 moins 3, divisé par la masse molaire, il y a 56. fois le volume qui est 200 ml, il y a 0,2. À 0,2, il y a 2 10 moins 1, mais 10 moins 3, va te prendre 10 moins 2. Donc il y a 112, elle a 2 fois 10 moins 2. هذه donc هي 112 على 112, donc تعطينا هي 10 moins 2 mol par litre. واللوغ ديال 10 moins 2 هو moins 2. Donc 14 plus log de 10 moins 2 égale à 14 moins 2, il y a 12. Donc le pH de ces solutions c'est 12
La bonne réponse ici, il y a C. Donc pour être l'exercice, on a sur un conduit en fonte contenant de l'eau, on place un capteur de pression. Donc un coordonné est donné sur le conduit à une distance d du capteur. Donc on détecte deux signaux séparés d'un intervalle de temps delta t égale à 0,70 secondes. Donc prenez la distance le conduit. Donc normalement l'onde se propage de milieu comme flow, il y a d sur le temps mi flow, les watts TE, on a la fonte. Donc fonte, il y a d sur t fonte. Sachant que puisque la vitesse de propagation de la fonte est supérieure à celle de l'eau, donc elle a t de l'eau غادي تكون كبر من t de la fonte. C'est-à-dire on a delta t هي TE moins TF chez le KM. Et donc هنايا delta t هي قلنا TE moins, donc il y a D sur VE moins D sur VF. Donc on a بغينا D, donc il y a delta T divisé par 1 sur VE moins 1 sur VF. On remplace, donc il y a 0,7 divisé par 1 sur 1500 moins 1 sur 5000. Et donc, هنايا 0,7 غادي نكتبوها هي 7 fois 10 moins 1 divisé par 1 sur 1500 هي 5 fois 3 10 moins 10 à la puissance 2 moins 5000 هي 5 10 à la puissance 3. Donc on va mettre هنا غادي نعملو ب 5 à la puissance 2 بطلع الفوق. donc بتولي عندي هي 7 في 5 10 à la puissance 2 مع 10 à la puissance moins 1 بتبقى لي 10. donc حنا حملنا ب 5 10 à la puissance 2 بتبقى لي 1 sur 3 moins 1 sur 10. et donc هنا دابا تعطينا هي 35 ولا خليوها هكا 7 في 5 في 10 قسموها على دونك 10 ناقص 3 هي 7 على 30. دونك 30 بطلع الفوق وتختزل هاد 7 وتبقى لي 5 في 3 هي 15 في 10. دونك هي 150 في 10 هي 1500 متر. دونك هادي هي لا ديستونس لي دونك لا بون ريبونس هنا هي سي. دونك هذا بالنسبة للكالكول اكزاكت. نشوفو دابا الكالكول ابروشي. Donc concernant cet exemple, donc on va calculer l'énergie libérée lors de la désintégration du noyau de césium. Donc on cherche une valeur approchée. Donc normalement la désintégration c'est du type bêta moins. Vous avez le césium. Césium c'est 55, 137 qui va se transformer pour donner bêta moins, donc c'est-à-dire des électrons. Et donc on aura le baryum 56, 137. donc on va utiliser cette donnée, celle-là et celle-là. Donc l'énergie ici, donc on va prendre la valeur positive, donc on va faire la somme des deux masses. Donc la masse du baryum plus donc la masse du baryum c'est celle-là plus 5,5 10 à la puissance moins 4, donc c'est-à-dire 0,0005 et 5. donc ça va donner c'est 6, donc 13, 6, 0, 9,6, 3 et 1. Donc on va faire la différence entre cette valeur et la masse du césium. Donc, donc pour la différence, on va choisir
donc la masse la plus élevée, moins la masse inférieure. Donc celle-là est plus grande que celle-là. Donc on va faire la différence de 136,907 et 36,906 3 et 6. Donc on aura donc 7 moins 6 c'est 1, 10 moins 3 c'est 7, 7 moins 7 c'est 0, 0, 0,0. Et donc ça c'est 7,1, donc 1, 2, 3, 4, donc 10,1, 10 à la puissance moins 4. Ça c'est la différence de marche, la différence, donc le défaut de masse, multiplié par donc U fois C au carré. Et le U fois C au carré, il est approché par 1000. Donc ceci fois 1000 va donner, c'est 0,71 mètres. Et donc la bonne réponse ici, donc elle est plus proche de A. Donc, pour cet exemple, vous avez la vitamine C constituée d'acide ascorbique, cette formule. Donc la dissolution d'un comprimé de masse 0,35 dans un verre contenant 200 ml d'eau donne une solution dont le pH est égal à 3. Donc, on cherche la valeur du taux d'avancement final. Normalement, le taux d'avancement final, c'est 10 à la puissance moins pH sur C. Le C, on n'a pas le C, donc on doit le chercher. Donc C, c'est la matière sur le volume, donc c'est la masse sur la masse molaire fois le volume. Donc on cherche toujours une valeur approchée. Donc la masse c'est 0,35 divisé par donc c'est donc divisé par la masse le volume c'est 200 millions donc c'est 0,2. donc عندنا هنايا هاد ديما تنقول لكم لي فيرغول كنحيدوهم دونك هادي هي 35 10 moins 2 divisé par 176 fois 2 10 moins 1 دونك كنحيدو هاد 10 moins 1 تبقى لي هنا 10 moins 1 ايكال دونك عندنا جوج في 176 دونك هادي هي 35 على هنا 32 دونك عطينا 2 هنايا جوج 14 دونك هي 15 دونك هي 352 هنايا في 10 moins 1 دونك هادي يمكن ليا نكتبها دونك اون فالور ابروشي هادي نقدر نابروكسيميها هي 350 فوا 10 moins 2 هنا درت في 10 قسمت على 10 على 352 هادي نقدروا نقولوها تقريبا كتساوي واحد دونك هادي بلي بروش دونك هادي 10 moins 2 دونك هادي بروش دو 1 دونك هادشي بيعطينا 10 moins 2 مول باغ لتر. ايوا هنايا غادي نحسبوها بتعطينا دونك لو طو دافونسمون هو 10 moins 3 على 10 moins 2 هي 0,1 تقريبا اللي هي 10%. ou 10% donc c'est B, donc les plus proche de B. Pour cette question, donc on va chercher la valeur de A, donc le diamètre ou bien la largeur de la fente. Donc on réalise la figure de diffraction, laser, etc. Donc l'écran est observé, donc l'écran d'observation situé à L, donc la distance L, les D comme la relation, comme L, pardon. Donc vous avez L sur 2D égale à lambda sur A. Et le L, donc
لا لارجور اللي عندنا. دونك لو دي هنايا هو ال ديالنا، هادي هو الدي. بون و l'écran donc la largeur هي 3,40 10 moins 2 هادي هي L. Et donc on cherche le A. Donc vous avez هنايا A égale 2 fois L lambda sur هاد la largeur نسميها petit d مثلا. donc هي 2 fois L هنايا 3.40 fois lambda اللي هي 633 10 moins 9 divisé par d قلنا هي 3.40 10 moins 2. دونك اش بيعطينا؟ دونك بتمشي بعدا هاد 10 moins 2 بتبقى لي هنايا 10 moins 7 3.4 بتمشي، غتبقى لينا هنايا عندك 2.633 عندنا هي 12.66 10 moins 7. دونك هادي هي 1.266 10 moins 4. هادي تقريبا ماجوريوها غتولي هي 1.3 10 moins 4 mètres bien sûr. Et donc هادي هي 0.13 mm. Donc il est plus proche de cette valeur, donc celle-là. Donc la bonne réponse est B. Il y a B, oui. Donc concernant donc بخصوص هذا l'exemple عندنا 4 ديال les affirmations غادي نقلبوا على la bonne réponse. Donc هنايا عندنا l'oxygène 15 est radioactif, se désintègre en émission de positons, donc de positrons, avec une période de 2 minutes et 20 secondes. Donc عطينا هاد les données غادي نعاونو بهم. Donc بغينا la constante radioactive, donc عندنا lambda il y a T1 ln de 2 على T1 demi. Donc ça تكون bien sûr غادي en seconde, donc غادي هي 0.7 عطاوها لي كوم ديما هنا. T1 demi قلنا خصها تكون en seconde، هي 2.60 هي 120 زائد 20 donc هي 140. دونك هادي هي دونك دائما قلنا لي فيرغول كنحيدوهم 10 أس ناقص 1 على 140، دونك غنديروها هي 7 في 2 في 10. دونك 7 بتمشي، هادي بتبقى لنا هي 0.5 10 moins 2 اللي هي 5 10 moins 3 seconde moins 1. دونك هادي دونك قالك واش كومبريز entre 3,5 ou 4,5 non, 2,5 ou 3,5 non. Donc normalement c'est hors des intervalles, donc c'est faux. بقى لينا قال لك le nombre de moles d'oxygène nécessaire pour avoir une activité initiale de 1 gigabecquerel. Donc normalement l'activité à 0 هي lambda n0 هي lambda fois le n0 normalement هي la quantité de matière fois Avogadro. Et donc حنا بغينا la quantité de matière هي A0 على lambda fois le nombre d'Avogadro égal. Donc بغينا 1 gigabecquerel, donc il y a 10 à la puissance 9 divisé par lambda قلنا هي 5 10 à la puissance moins 3 fois le nombre d'Avogadro, donc c'est 6,02 10 à la puissance 23. À 6,02 نقدر نكتبوها غير donc 6 barakan, non c'est plus proche, calcul approximatif, donc égal donc هذه هي عندنا هذه 10 moins 3 مع 10 moins 23 donc بتمشي donc بتولي لنا 20 هذه بتمشي، وعندنا 20 بتطلع الفوق بتولي مع 9 بتولي ناقص 11 donc هي 10 ناقص 11 على 30 ناقص 11. عندك 1 على 30 اللي هي 1 على 3 هي 0.33 على 10 دونك 10 أنا بتولي 10 أس ناقص 12
هادي يمكن لي نكتبها عاوتاني هي 3.33 10 أس ناقص 13. فوالا دونك هادي سي لا بون ريبونس. دونك غنشوفو قالك ما بين 3 ما بين هاد لا دونك 3 دونك هادي دونك هي لا بون ريبونس. دونك سي سي. دونك pour هاد l'exercice دونك عندنا donc بالنسبة لهاد l'exemple vous avez un laboratoire, donc un laboratoire de recherche qui reçoit un échantillon d'un composé radioactif. La masse de cet échantillon au moment de la réception c'est M0 égale à 1 gramme. Maintenant les données, on va les utiliser. Donc, بغينا le temps TD écoulé pour que 99% de la masse ait disparu, donc plus proche, donc toujours un instant calcul approché. إلا قلنا هنايا هاد 99.9 disparu يعني شحال بقات لينا دونك ريستون هنايا هو دونك اللي هو n sur n0 هذا هو لو ريستون هو 0,1% اللي هي 10 à la puissance moins 3. دونك بغينا حنايا تي دي تكون ديك لا غولاسيون اللي هي تي ان دومي sur ln de 2 fois ln ديال n sur n0. Donc le T1 demi راه غادي نخليوه بلي زاني اللي هو 28 ans على ln de 2 اللي هي 0,7 fois ln ديال 10. دونك هنايا إلا درنا n على n0 خصنا نزيدو هنا واحد لسين موان دونك غتبقى لي هنايا 10 ln ديال دونك هي 3 ln de 10 إيكال. دونك قلنا دائما لي فيرغول نحيدوهم. هادي بتعطينا 28 على 7 فوا دونك 7 فوا 10 على بيسونس موان 1 بتولي لنا هي 10 فوا 3 ln de 10 عطاوها لينا هي 2,3 إيكال. دونك هنايا 28 راه عندنا هي يمكن نفكوها هي 4 في 7 دونك هي 7 في 4 عندنا 10 في 23 هي 10 في 2.3 هي 23 دونك هادشي في 3 في 23 مقسومة على 7 دونك غنختازلو بها 7 هادشي تبقى لينا الحساب هنايا هي 4 في 3 في 23 و ديك الساعة يمكننا نتصرفو بهاد الحساب. دونك عندنا مثلا 3 في 23 دونك هادشي 4 في 69 و 4 في 69 تحسبوها باليد هي 276 سنة يعني أن اللي قريبة لينا هي السي. ديما لا سويت هنا في الكالكول ابروشي بغينا لاكتيفيتي ديال ليشانتيون à l'état initial elle est plus proche de. Donc عندكم 4 affirmations. Normalement le A0 égale donc c'est lambda n0 ou le lambda donc c'est ln de 2 à la t1 demi fois le n0 donc il y a m0 à la masse molaire fois le na. ln de 2 donc on va remplacer ln de 2 il y a 0,7 fois la masse قلنا 1 gramme voilà 1 fois 6,02 donc غادي نكتبوها غير 6 دونك باش يكون c'est un calcul approché donc 6 10 23 donc بلا ما تبقى تبرز تكون 0,02 donc c'est pas la peine باش ديروها divisé par donc le 28 ans غادي نحولوها لسكوند دونك هي 28 هذا هو شويه فيه الخدمه دونك 28 ans دونك نحولوها دونك 365 يوم يوم فيه 24 ساعة
والساعة فيها 3600. فوالا. دونك غادي نبداو لي سامبليفيكاسيون. أول حاجة بعدا عندنا قبل دونك عندنا قلنا دي ضربنا في ان ا بقات لينا لا ماس مولير ما قسمناش عليها اللي هي 90. دونك 1001 على 90. اي دونك غادي نبداو لي سامبليفيكاسيون. عندنا هي 7 10 موان 1 فوا 1 فوا 6. دونك هاد 1 بلاش غادي برسنا. دونك فوا 6 10 3 ديفيزي بار. دونك عندنا 28 هي 4 في 7 فوا 360 فوا 24 فوا 90 فوا 3600. دونك هادي قلنا 10 بويسونس 23. غادي نبداو لي سامبليفيكاسيون. عندنا هاد 36 غادي نحيدوها. دونك هاد 10 بويسونس 2 مع 90 دونك 10 بويسونس 3 بتمشي هنايا بتولي 10 بويسونس 20. عندنا هنا 36 هي 6 في 6 غتبقى لي هنايا 6 بتمشي هاد 6. اش باقي لنا؟ عندنا 7 مع 7 وتولي عندي 10 موان 1 دونك غتبقى لي هنايا 19. دونك هنا تولي 10 بويسونس 19 انكال. دونك هادي هي 10 بويسونس 19 ديفيزي بار 4 في دونك هنايا. دونك غادي ديرو البرودوي هنايا ديرو الضرب يعني في الوسط على مان تحسبوا بيديكم. دونك هنايا مثلا تعطيكم 19 ديفيزي بار هادي تعطيكم تقريبا هي 1460. غتحاولوا تضربوها في مثلا في 6 تعال باش تضربوها في 9 تضربوها في 24. لا ميم شوز هنايا هادي بتعطيكم الا درتو 6 في 1460 بتعطيكم 8000. شرا تحسبوا بيديكم هنايا. وهادي تاهي الا ضربتوها تعطيكم 214. هنا تقدروا تابروشيو هادي هنا باش تسهل عليكم شويه الحساب. 10 بويسونس 19 هادي تقريبا هي قريبه ل 9000. دونك غتكتبوا 9000 يعني 9 10 بويسونس 3 فوا 214 اللي هاد 200 عفوا هنا 216 ماشي 214 216. هاد 216 تقدروا ترد 8 اورو تردوها هي 200 باش تسالي. دونك هنايا تنقلبوا على اون فالور ابروشي. دونك هادي 200 هنايا قلنا هادي 3 دونك بتولي عندي 15 مع 19 بتولي هي 14. دونك ياك 15 وي سي 14 على 18. هاد 18 هادي نقدروا الماجوريها تاهي نعطيوها هي 20. دونك هي 14 على 20 et donc ceci égale il y a 1 il y a 0,5 donc 1 demi هادي donc 10 14 هنا 10 بتبقى لنا 13 هادي بتولي 0,5 10 pardon donc 0,5 fois 10 à la puissance 13 et donc هادي كتعطينا c'est 5 10 à la puissance 12 اللي هي عاوتاني كنماجوريوها نديرو ديك ديال 10 à la puissance n دونك هادي لا ماجورينا بتعطينا هي 10 à la puissance 13 بكريل. و 10 à la puissance بكريل دونك هي 10 أس 4 في 10 أس 9 10 أس 4 في 10 أس 9 و 10 أس 4 هادي هي الجيجا بكريل 10 أس. دونك هادي غتكون لا بون ريبونس هي أ. دونك بالنسبة لآخر مثال يعني آخر حساب غادي نديروه هو غادي نحسبو هاد ان في لانستون تي دي اللي كنا شفنا قبيله اللي هو فاش تكون عندنا 10 على بويسونس
هي 0.1% اللي بقات. دونك شنو قلنا بان ان تي دي هي 10 على بيسونس موان 3 ان 0 و ان 0. دونك هذه هي 10 موان 3. ان 0 هي لا ماس على ماس مولير هي 1 على 90 في افوغادرو. دونك افوغادرو غنخدم انايا ب 6 10 23. دونك هذه بتولي عندي 10 موان 4. دونك الا هي 9 في 10 دونك بتبقى ليا هي 10 موان 4. دونك بتبقى ليا 6 على 9 10 على بيسونس 19. هذه هي 2 على 3 10 على بيسونس 19 اللي هي 0.67 10 على بيسونس 19. هذه نقدر نماجوريها. دونك هي 0.7 10 على بيسونس 19 اللي هي 7 18. دونك لا بون ريبونس عندنا هي. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد التطبيقات اللي درت، ولا فرصة قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.